سلام mes amis، ان شاء الله تكونوا bien وتكونوا بخير وتكونوا بصحة وعافيه. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا نهار اليوم، حبيتكم كامل ديروا j'aime وديروا اشتراك في القناة وتخلوا لي تاني commentaire ورايكم في les vidéos تاعي بكل صراحه. والمشتركين جدد نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوني، ان شاء الله يعجبكم المحتوى. وكالعادة نقول لكم راهم جايين des vidéos بزاف بزاف شابين. وحبيت تاني نقول لكم اللي مازال ما راحتش الانستغرام، دوك نحط لكم هنا الانستغرام تاعي، راني نحط فيه des stories ونحط تاني فيه des vidéos شابين. Alors نخليكم le compte تاعي ومرحبا بكم تاني عندي في الانستغرام. وحبيت تاني نشكركم على الدعم تاعكم المستمر، وتاني جميع commentaire راهو يتنكتب عندي ولا جميع message يلحقني في الانستغرام راني نقراه. Alors نقول لكم يعطيكم الصحة ونبداو بسم الله الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. Alors اليوم ديسيدينا نروحو la plage ونديكم معايا bien sûr. انا راني بديت لكم الفيديو من التحضيرات حتى ال fin de journée، حطيت لكم كلش. Bon الحاجة الاولى، انا في الصيف contre نشري الماكلة برا، surtout كي رانا رايحين بلاصة ما رانيش موالفتها وما نعرفش معناتها les restaurants bien لي فيها ولا راكو على بالكم مع السخانه، يعني ولينا نخافوا ناكلو برا. Alors انا je préfère نوجد في الدار حاجة خفيفة ظريفة خير ما نلحق حتى لتما وما نصيبش وين نشري، مع انا شوية maniaque في الماكلة نقعد نشم الريحة نقعد راكو على بالكم. Alors وجدت salade خفيفة ظريفة كيما راكو تشوفوا، ودرت تاني معاها الحميس. Bon كيما هذا الحميس كان déjà طايب عندي، يعني ما طيبتوش هذاك النهار، صباح وجدت غير هاد la salade. ودرت les frites، قليت بطاطا وقليت تاني bon الليلة من قبل كنت مارينيت شوية تاع ال poulet، زدتني قليتو وديتو معايا. ووجدت هاد les pancakes، شوفوا la recette تاعهم ساهله مهله، ولا لو حابين نحط لكم la recette خلوا لي تحت في les commentaires. وفضلت نديرهم هكذا صغار، يعني نتوما تقدروا ديروهم كبار، هاد الشيء هذا يولي ليكم. انا حبيت نديرهم صغار ونحطهم في des boîtes. دوك هنا نوريكم les boîtes، voilà هادوما نحطهم هكذا ونستفهم، يجوا بزاف بزاف شابين. Bon مع الاول كنت رايحة نوجد ال box معناتها جو يجي complet، نحط البانكيك ونزيد ال banane ونزيد ثاني الشوكولا. ومن بعد خممت قلت على بالي بلي كي نلحقوا لتما مع السخانه ال banane راح يولي لي كحل، alors خليتهم غير هكذا برك. ال banane ديتو معايا كيما راهو، والشوكولا تاني كنت دوبتها شوية ودرتها في عفسه هكذا شغل تما اللي راح ندير الشوكولا من الفوق. وهنا قلت لكم كنت مارينيت شوية تاع ال poulet زديته معايا وكملت وجدت قاعدتك واش خصني، يعني حطيته كامل قدامي باش ما نسى والو. Voilà كيما هنايا bon كيما لاتاي ما طيبتوش، يعني شريت هكذاك لترا واجدة، الكازوز، ال gâteau، voilà شوية تاع مكسرات، الفرامج، شيكولا، وجدت كلش قدامي باش ما نسى والو. Alors بعد ما وجدت كاع واش كان يلزم عليا ندي، رحت انا نوجد روحي، رفدت القفيفه تاعي وبديت نحط فيها العفايس اللي نسحقهم في البحر. الحاجة الاولى جبت هذيك السربيته، انا السربيته نحب ندي وحده كبيرة باش ما نديش معايا زوج. ديت les produits cosmétiques كيما على بالنا، يعني يلزم ال chapeau، ال GoPro bien sûr يلزم باش نصور لكم تحت الماء، voilà les AirPods وهاد ال casque، و voilà باش نتمتعوا شوية ونواضر. Voilà شو العفايس باينين. والمسيو تاني كان وجد sac à dos تاعو وانطلقنا. Bon كيما البوركيني تاعي انا كنت لابساتو، معناتها نروح به ماشي لتما نقعد نحوس وين نبدل ليتو. Alors je préfère نلبسو من الدار باش نكون à l'aise. وفي الطريق même تقهواي يلزم هذه هي حلاوة الطريق. جبنا هاد les manchons يا ناس شحال بنان ومعمرين بالفرماج، وشوفوا شحال كبار ما شاء الله. وشوفوا انا les manchons اللي يجوا مزيتين ما يدوروش كاع بيا، هادو vraiment بزاف بزاف بنان. شوفوا لداخل جايين ناشفين وماشي داير تاني la béchamel، داير الفرماج برك. Et voilà وحكمنا طريق ورانا لحقنا الدخلة تاع كاب جنات. شوفوا les plages تاع كاب جنات كامل شابين. حنا ديمارينا ما كناش على بالنا كاع وين راح نقعدوا، Alors قلنا نديماريو وين عجبتنا la plage وصبناها فارقه وصبنا راحتنا فيها نحبسو. غير هادو مواقع فهمي كنريوهم، غير هادو بصح bien فارغ. شوفوا مليح. L'étage واش حبطنا الدوزان مع السخانه. Alors كيما شفتوا حبسنا في هاد la plage تاع ولاد بونوا. شوفوا vraiment عجبتنا بزاف بزاف، كانت فارغة وما كاش parking وتقعدوا وين تحبوا، ما كاش هذاك تاع تخلص parasol ب100,000 وعندك non، تقعدوا وين تحبوا. Alors قعدنا فيها وجوزنا فيها واحد l'après-midi ما شاء الله، ونخليكم تكملوا الفيديو. ايه رمل هايل ماما وسخونة، الله راه هايل، هاي سخون. Alors كيما شفتوا واحد العومه ما شاء الله، كان البحر نقي وكان الماء دافي، كان هايل. Bon كان شوية ريح وكان شوية مباقي، mais bon انا نحب هكذا البحر لو كي يكون شوية مباقي، ما نحبوش كي يكون calme. Alors يعني شغل كانت عومه بزاف بزاف هايلة. و bien sûr بعد العومه يلزم نقعدوا نفطروا، والفطور اللي كنت déjà شاركت معكم. ماشي حار. ونزيد تاني ما قلت لكمش في هاد la plage تقدروا تكروا les kayaks، pédalo، كاين حتى jet ski، وكاين تاني فلايك اللي يدوكم تحوسوا يعني دوروا بيكم تما. لا لا فرماج. وكي لحقت العشية حطينا الطابله تاع لاتاي، حطيت لاتاي وهذاك الكاطو اللي كنت جبتهم معايا، والبانكيك اللي كنت حضرته تاني في الدار. وزدت قطعت له البنان بهذه الطريقه، ومن الفوقه درنا له شوكولا. يعني جاو بزاف بزاف شابين سواء في الشكل تاعهم وفي البنه، ما عندي ما نقول لكم، جاو خفاف هايلين، يعني خير ما تشرو من برا. ولا حاجة، اللي يربح عليه العشاء. الا كنت نربح انا، الا كنت تربح انت، انا نخير وين ثاني. لا لا راك تسنى. يا لا قال راهي نخمم واش نحط. راك شفتهم déjà. ما كان والو. راك شفتهم كاع، عاود كاع خلص. انا يدي ما تكفيش. شحال حطيت؟ عندي خلصنا 5، عندي 5. زعما راني نبدا. شحال مازالوا لك؟ ما نتفاهموش. وبهذا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، عجبتكم البلاصة اللي ديتكم ليها، وان شاء الله تكونوا رفدتوا تاني افكار واش تقدروا تدوا معاكم في كي تروحوا la plage. وماذا بيا تخلوا لي j'aime و commentaire، ومرحبا بكم كامل في الانستغرام تاعي، يعني تما اللي راني active اكثر، راح نشارك معكم des stories و des vidéos بزاف بزاف شابين. Alors ولا عندكم تاني كاش des plages ولا بلايص راكم حابين تزوروهم كيف كيف، ما عليكم غير تخلوهم لي تحت في les commentaires، ونقول لكم يعطيكم الصحة مرة اخرى، ونتلاقاو ان شاء الله في les vidéos الجايين. اوفياء، سلام.